عسلامة عسلامة. اليوم باش نعمل مطبقة. نبدا بالعجينة متاع المطبقة. شنو نستحقوا السميد، هذايا السميد الرطب كيما تشوفوا، السميد والفارينة. على كيلتين سميد باش ناخذ كيلة فارينة. نتوما كيلو كيما تحبوا، بالكيسان ولا بالصحافي ولا حتى بالميزان. هذوما الزوز ميزانهم مع بعضهم يجيو 350 غرام، وهذه ميزانها 150 غرام. عندنا في الكل 500 غرام. عليهم هذوما 500 غرام عليهم غرفة صغيرة ملح، 300 مليلتر ماء دافي. تنشوفوا من بعد الماء يزينا ولا ما يزيناش. نبداو توا. نحط السميد متاعي بسم الله. كما قلت لكم الكلهم يعملوا 500 غرام. حطيت السميد. توا باش نحط الفارينة، نخلط عليهم مغرفة الملح. المطبقة ما تجيش بالزيت، هذيك هي اللوازم نتاعها بسيطة، ما تجيش بالخميرة. وكل بلاد ورثالها، كل واحد كيفاش يحب يعمل. نخلط بالكدا ومن بعد نبدا نزيد في الماء بشوية. بسم الله. كما قلت لكم الماء يبدا دافي. الماء، نزيد الماء نتاعي. حطيت 300 مليلتر باش نشوف يكفيوني ولا لا. مازالت تحب الماء، نلمها ساعة ومن بعد نزيدها شوية ماء. زدت جبت لها هكاكا 100 مليلتر اخرى نتاع ماء دافي ديما. حطيت شطرهم. كما تشوفوا لميتها ب 350 مليلتر ماء. بسم الله. نحطها على سطح العمل ونبدا نعجن. بسم الله. نعجن هكاكا 5 دقائق حتى لين تبيض ترطاب تولي ترشق. نكمل 5 دقائق عجين ونرجع لكم. عجنتها لمدة 5 دقائق ولا أكثر شوية حتى كيما تسمعوا تولي تترشق. هذه هي العجينة. توا باش نقسمها قريصات صغار ونخليها ترتاح. جبت بلاتو باش نحط فيه ندهنو شوية زيت دهنان، مش برشا الزيت، مش ملاوي خاطرها، جوست باش ما تلصقش وكهو. وتوا باش ناخذو بشوية بشوية ونعملو قريصات كيما هكا. ونخليوها ترتاح. هذا بيكم قد القريصات الكل، الكويرات معناها. نزيدو ندوروهم بالقدا كيما هكا. ونخليوهم باش ندهنهم بشويه زيت، مش برشا باش ما يعملوش الكخوت من الفوق، مش برشا كما قلت لكم ماهمش ملاوي، شويه بركه ونخليهم يرتاحوا هكاكا
من نص ساعة لساعة، ونمشي نعمل الحشو. نغطيهم توا بالبابي سيلوفان هكا ونخليهم يرتاحوا مادام انا حضرت الحشو. حضرت توا في الحشو المطبقه راهي تجيب الشحم. هذا عندي شويه شحم نتاع علوش، نقصوه جويد بالكل كما تشوفوا بالسكينه ولا بالمقص، اما جويد بالكل. هذايا سيور اما قصوه كما تشوفوا جويد بالكل هك هك شويه شويه باش يذوب الكل مع الزيت. كي يتقلى يذوب كومبليتمون. هذايا شويه شحم نتاع علوش، اما هما يعملوه برشا شحم معناها في عوض الزيت. مكثرهم يستعملوا الشحم في عوض الزيت، هكا رداء والا شحم والا اللية يذوبوها في عوض الزيت زيتونه. انا ما نحبش برشا الشحم، باش نعمل شويه بركه شحم هذايا نتاع علوش وشويه زيت زيتونه. نكمل نقصه جويد ونرجع لكم. لازم نبداو عندنا شطر فنجان زيت زيتونه، باش ناخذ شطر فنجان زيت زيتونه. عندي 3 روس بصل خضر قصيتهم كما تشوفوا بعروشهم جويدين. عندي كعبتين طماطم فرشكه قصيتها مكعبات كما تشوفوا. عندي 4 قرون فلفل خضر، 4 قرون فلفل قصيتهم جويدين. عندي زاده الشحم اللي قصيته قبيله وريته لكم نقص فيه هكا مقصوص جويد بالكل. لفاحات، عندي طماطم معجونه، طماطم الحكه، طوماط كونسونطري مغرفه نتاع ماكله، مغرفه كبيره معناها. عندي الهريسه العربي مغرفه نتاع ماكله، هريسه عربي. مغرفه نتاع قهوه، مغرفه صغيره ملح. مغرفه صغيره بابريكا. مغرفه صغيره فلفل احمر شايح مهروش. مغرفه صغيره فلفل اكحل. عندي 7 سنون ثوم باش نهرسهم. مغرفه صغيره تابل وكرويه، هذه تابل وكرويه. شطر مغرفه كركم. باش نبداو توا. هرست الثوم مع شويه تابل وكرويه كما تشوفوا، وباش نبدا زيت القلايه على النار باش نحط شويه زيت كما قلت لكم شطر فنجان صغير نتاع قهوه. يسخن شويه وباش نحط الشحم اللي قصيته طريفات صغار، هذاك راهو باش يذوب من بعد. خلي يتقلى الشحم شويه. هي راهي المطبقه تجي كان بالشحم كما قلت لكم، يحطوا فيها الشحم في عود الزيت برشا شحم معناها، والا رداه هذاك ميزونتير، والا اللي نتاع العلوش كونتيتي كبيره في عود الزيت يذوب كيف يولي زيت. دوب ما يتقلى شويه كما شفتوا باش نحط البصل الاخضر نتاعي، البصل الاخضر الربعي هذايا. اللي ما عندوش البصل هذا ينجم يعمل البصل الاحمر ولا البصل الابيض كما تحبوا. نذبل شويه. الريحه نتاع المطبقه خرجت بالشحم والبصل، الريحه خرجت ديجا. نذبل شويه البصل. نحط توا الفلفل بسم الله. او باش نحط مغرفه صغيره نتاع الملح باش يذبلهم بالكدا. بسم الله. خليها دقيقه دقيقتين هكاكا حتى تذبل شويه. نحط الطماطم الكعب، الطماطم الفرشكه بسم الله.
نزيد الطماطم المعجونة، الهريسة العربي، نحلهم بالكدا، نحلهم وخليهم يتقلاو بالكدا حتى لاسيديتي نتاع الطماطم تمشي، معناها دقيقتين 3 دقائق هكاكا وانا نقلي فيهم حتى لين المكونات الكل سيبوا الماء نتاعهم كما تشوفوا. الخليط راهو نتاع المطبقة ما نزيدوش فيه الماء، يقعد يطيب في الماء نتاعو نتاع المكونات نتاعو نتاع البصل والطماطم. دونك توا باش نكمل نفوح، النار راهي متوسطة. توا باش نزيد فلفل احمر، فلفل الزينة، بابريكا، الفلفل المهروش، فلفل اكحل معرفة صغيرة، توابل وكروية كيف مغرفة صغيرة، شطر مغرفة، كركم. خلط بالكدا، خليها حتى تنشح بالكدا من الماء نتاعها 10 دقائق هكاكا، نقف عليها هكا وتكون حضرت هي. الثوم كيف نزيدو، هذوما سنون الثوم اللي هرستهم قبيله. ونقعد نحرك هكاكا كما قلت لكم 10 دقائق تكون هي حضرت، الخليط يكون حضر. يذبل كل شيء ويطيب، تاخوش برشا وقت راهي، والنار ماهيش واطيه برشا، راهي نار متوسطه. هذا هو الحشو نتاعنا حضر، الخليط حضر كما تشوفوا. كي نعمل هكا ما فماش ماء جمله، معناها شايح، خليط شايح. باش نخليه توا يبرد كومبليتمون ونمشي نشكل العجينه. هذا هو الخليط نتاعنا، هذه هي الخلطه نتاعنا، الحشو نتاعنا. بدلته في معون اخر باش يبرد. ريحه حاره على الاخر. راهي المطبقه ما تجي كان حاره، احنا ناكلوها باش نحينا البروده، تجي كان حاره برشا وعندها النكهه نتاع الشحم. باش ناخذ العجينه نتاعي بالكعبه. بسم الله. نبدا بالكعبه الاولى، نحط شويه فارينه، نحطها، نحل، تتحلش بالزيت راهي خاطر ماهيش ملاوي، تحل دائريه. ما تجيش مشبعه بالزيت، راهي تجي هكا كما تشوفوا. الكعبه الثانيه كيف نحاولوا نعملوها فرد كبر، نحطوها على شيره ونعملوا الكعبه الثانيه.
دائرية كما تشوفوا. لازم نحطوا الكعبة على الكعبة يجيو قد هكاك. دونك كمل انا. تو حطيت الطاجين متاعي كما تشوفوه على الغاز يسخن، وباش نبدا نعمر في الكعبات نتاعي. نبدا تو نعمر. بسم الله. نحط في الوسط هكا، ما نكثروش، نخليو لي بور هذوكم ما فيهمش يحشو. وتوا نجي ندهن بشويه ماء الحراف هذوما باش تلصق عليهم الباط الاخرى الفوقانيه، ونجيب الاخرى. انا عملتهم الكل، شكلتهم الكل. بسم الله. نحطها قد بالضبط كيما نجمو نزيدو نسكرو الحراف هذوما بالكدا هكا نلويوهم. باش نقول لكم سامحوني نعتذر، فما مقاطع في بالي صورتهم طلعوا ما تصوروش. المقاطع هذه تخص حطان الحشوه على شطر الخبزه كهو، على تجي شطر دائره، وتقليب الخبز في الطاجين هذاك الكل ما تصورش. نعتذر مره اخرى. باش ما يتحلوش ننزلوا من بعد باش يطيبولنا، نبداو شخشان في الحراف، ومن بعد نهز ونحط في المقله في الطاجين. انا عندي الطاجين نوريهولكم. انا عندي الطاجين هذاك خليه يطيب. هذوما كعبات المطبقه عملتهم لليوم، هذوما المدورين كما تشوفوا، وهذوما الشكل الثاني. مطبقه هي معناها مطبقه، مطبقينها، سواء نطبقوها كامله معناها على شكل دائره او نطبقوها معناها على شطرها، معناها تجينا هكاكا. باش نوريكم الداخل. بسم الله. كيفاش تجي من الداخل. هذه هي هكا كيفاش تجي هكاك. هذاك منظرها من الداخل، وكما قلت لكم الحشو جاني قد هاو. هذه الروسيت نتاعنا لليوم، ان شاء الله عجبتكم، جربوها، والى اللقاء في اكله اخرى. سلامه.